बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुखेगी के करीब आगे एक कब्रिस्तान है। हमारे साथ एक मरीज है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें उस कब्रिस्तान से, उस कब्र में से हमें जादू निकालने की तौफीक अता फरमाए इंशाअल्लाह। आप सब दुआ कीजिएगा इंशाअल्लाह और आपको आगे दिखाते हैं कि क्या होता है। اللهم يا قاصم الجبابرة، اللهم يا قاصم الجبابرة وكاسر الأكاسرة، اللهم دمر كل ساحر وساحرة، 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 اللهم دمر السحرة ومن شايعهم ومن ناصرهم، اللهم دمر السحرة ومن شايعهم ومن ناصرهم ومن صنع السحر منهم ومن ذهب إليهم عامدا متعمدا اللهم حل كل ما عقدوا، اللهم حل كل ما عقدوا، اللهم حل كل ما عقدوا، اللهم فك ما ربطوا، اللهم فك ما ربطوا، اللهم فك ما ربطوا، اللهم أبطل ما نفذوا، اللهم أبطل ما نفذوا، اللهم أبطل ما نفذوا، اللهم أبطل ما نفذوا، اللهم أبطل كل سحر بأنواعه ما علمنا منه وما لم نعلم، اللهم أبطل ما كان من السحر مشروبا، اللهم أبطل ما كان مطعوما، اللهم أبطل ما كان منه ملموسا، اللهم أبطل ما كان منه مدعوسا، اللهم أبطل ما كان منه معلقا، اللهم أبطل ما كان منه مدفونا، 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 اللهم أبطل ما كان تحت التراب، اللهم أبطل ما كان تحت الشجر، اللهم أبطل ما كان تحت الحجر، اللهم أبطل ما كان تحت الشجر، اللهم أبطل ما كان تحت الحجر،
اللهم أبطل ما كان تحت الشجر. اللهم أبطل ما كان تحت الحجر. اللهم أبطل ما كان تحت الشجر. اللهم أبطل ما كان تحت الحجر. اللهم أبطل ما كان في البحر. اللهم أبطل ما كان في القبور. اللهم أبطل ما كان في القبور. اللهم أبطل ما كان في القبور. اللهم أبطل ما كان في بيت الساحر. اللهم أبطل ما كان في بيت الساحر. اللهم أبطل ما كان في بيت الساحر. اللهم أبطل ما كان منه في البطون. اللهم أبطل ما كان منه في الأرحام. اللهم أبطل ما كان منه في الأرحام. اللهم أخرج ما كان في الأرحام من سحر وعقد. اللهم أخرج ما كان في الأرحام من سحر وعقد. اللهم أخرج ما كان في الأرحام من سحر وعقد وأذى. اللهم أخرج ما كان في الأرحام من سحر وعقد وأذى. اللهم أخرج ما كان في الأرحام من سحر وعقد وأذى. اللهم أبطل ما كان خيوطا. اللهم أبطل ما كان خيوطا. اللهم أبطل ما كان خيوطا. اللهم أبطل ما كان مسلسلا. اللهم أبطل ما وضع في جثة. اللهم أبطل ما كان من عمل ساحر الجن. اللهم أبطل ما كان